هنا بغينا في سكوند اللي هي اول نقطه يعني الفوليم اللي غتبان لي فيه اول نقطه ليكيد. يعني كيفاش غنحاول انني نشيماتيزي لكم كيف قلت لكم بدو مانيير. غندير هذاك لو سيلندر، غناخد 5 ديال لي زيتا، غتصنتو ليا وغتفهموني مزيان شنو باغي ندير. 5 ديال لي زيتا ولا 6 ولا اللي بغيتو، ناخد انا غير 5. وغادي نحاول كل ايطا غنغوبريزونتيها في الدياغرام دو كلابيون، حيت كل ايطا مره غيكون 100% غاز ومره غيكون 100% ليكيد ومره غيكون عندي ميلونج ومره غتكون عندي نقطه ديال ليكيد وكلشي غاز ومره غتكون عندي نقطه ديال الغاز وكلشي ليكيد ومره ميلونج. دونك هذه اللي بالزرق دابا هي الغاز. اون فا كومبريمي هاد لو غاز حتى تبان لي اول نقطه ليكيد بعدا. انا كومبريميتو غتبان لي اول نقطه ليكيد هي اللي بالاحمر. الوغ الفوليم اللي بدينا فيه هو في زيرو، وهذا هو قال لك في سكوند هو الفوليم اللي غتبان لي فيه اول نقطه ليكيد. ملي غنزيد نكومبريمي اش غيوقع ليا؟ غيولي عندي ميلونج. ماشي شغلي انا النقطه الثانيه النقطه، يعني الاهم عندي اول نقطه فين غتبان ليا وميلونج. هذا هو بارسيالمون ليكيفي. دونك فاش كيقول لك ان لو سيستيم ولا لو غاز بارسيالمون ليكيفي يعني فيه ليكيد والغاز، يعني هذا هو الفوليم في ان اللي عطاوني. دونك في زيرو عطاو لنا هو 3 متر كوب، في ان عطاو لينا هو 0.63 متر كوب. اتيتر دانفورماسيون ان هاد لي زيتا كاملين عندهم نفس لا طومبيراتور. غنزيد نكومبريمي اش غيوقع ليا شباب؟ كاع هذاك الغاز اللي كان عندي غيمشي كامل، غتبقى ليا منه نقطه وحده. الغاز كامل غيمشي، غتبقى ليا منه نقطه وحده. حتى بدينا بالغاز داك الزرق كامل غيمشي كامل، غيولي عندي كامل احمر يعني ليكيد. ولكن غتبقى اخر نقطه ديال الغاز هي هادي. دونك هادي غنسميها في بريم، يعني الفوليم اللي غتبان لي فيه اخر نقطه ديال الغاز. من بعد فاش غنزيد نكومبريمي غيولي عندي 100% ليكيد. الوغ جو دوا ريبريزونتي هاد لي شيما هادو في كل لي بوين في لي دياغرام دو كلابيرون. دونك هنا ا تمبيراتور كونستون، هادشي كامل كيقول لك ا تمبيراتور كونستون 300 كيلفين، حتى هنا 300 كيلفين. سي لا ميم شوز ايسي، سي لا ميم شوز ايسي، حتى هنا 300 كيلفين. وسماوها ليا تي زيرو، ها ماشي تي زيرو. دونك واضحه الفكره. دونك هنا في سكوند قولوا معايا في سكوند هو الفوليم اللي غتبان ليا فيه اول بروميير غوتليت دو ليكيد. يعني غوتليت كتعني نقطه، يعني نقطه الماء. دونك هذا سي لو فوليم اللي غتبان ليا فيه لا بروميير غوتليت ليكيد. وهذا من بعد فاش غتبان ليا اول نقطه ليكيد غنزيد نكومبريمي غيبان لي ليكيد بزاف. من بعد غنزيد نكومبريمي كلشي غيطير ليا، كاع لي غاز غيطير ليا، غتبقى ليا اخر نقطه ديال الغاز. دونك هاد في ان بريم هي لو فوليم اللي غتبان ليا فيه لو ديرنيي بوين ولا لو ديرنيي غوتليت دو غاز. من بعد غيولي عندي ب 100%. دونك هنا خاصني بعدا نسيباري ما بين لي غاز. دونك ها هو 100% غاز، وهنا غندير 100% ليكيد. هادي سكون ابل لو بوين كريتيك، وهذا سي ان ميلونج غاز بلس ليكيد. Donc la température constante كان ريبريزونتا بهاد لا كورب هذا. دونك اول فوليوم هو في زيرو 100% غاز، يعني غيجيني هنايا هاد البوان هادي خاصو يجيني هنا، هذا هو الفوليوم في زيرو. بيان سور هاد لي بوان كاملين عندهم نفس لا تمبيراتور هي 300 كيلفين. غنبقى نكومبريمي يعني غادي في هاد لو سونس، محتاج من غاز غنصفي في الليكيد، غنمشي في هاد لو سونس كندير ليكيفاكسيون. هاد الفينومين اللي كندير دابا ليكيفاكسيون. ليكيفاكسيون هو لو باساج من الغاز ليكيد. دونك في سكوند هي الفوليم اللي غتبان لي فيه اول نقطه ديال ليكيد. دونك فين هي تبان؟ هي هذا
درنا لي اسقاط هذا هو في سكوند. دونك سي لاباريسيون ديال لا بروميير غوتليت دو ليكيد. بوي غنبقى نكومبريمي غيبان لي ميلونج. دونك هنا الميلونج مثلا هذا هو في 1 اللي عطاوني هاو. يقدر يكون هنا، يقدر يكون المهم كاين شي بلاصه هنا في الميليو حتى في 1 فيها ميلونج فيهم بجوج. غنزيد نبقى نكومبريمي حتى هذاك الغاز غتبقى ليا تبان ليا في اخر نقطه. دونك هذا هو في بريم. سي بون. ومن بعد فاش غادي نزيد نكومبريمي غيولي عندي 100% ليكيد. دونك هادي هي البوان الاخر اللي عندها 100% ليكيد. المهم لي بوان اسونسيال عندنا هما هادي اللي بدينا بها. حنا نورمالمون عطاوني من في 0 ل في 1 غنبقى نكومبريمي حتى لهنايا. انا اللي تسنتج خاصني نفهم ان في سكوند هو هاد في سكوند اللي جات ليا هنا راه هي لو بوان اللي غتبان ليا فيها اول نقطه دو ليكيد. وخاصني نفهم ان هاد البوان هادي اللي هي في بريم اللي هي هادي هي النقطه اللي غتبقى تبان ليا فيها اخر نقطه ديال الغاز. سي بون واضح. وهادشي كامل سو في ا تمبيراتور كونستون. دونك هاد البالي هذا مهم. دونك هاد البالي هو اللي كيوقع ليا فيه شونجمون دو فاز من غاز ليكيد. مفهوم شباب؟ مفهوم؟ اسكو سي كلير شباب؟ مفهوم هاد لي زيتاب لي درت بور لانستون. بعدا عطاوني راه اون مول هنا هذا قالك اون مول. Donc, alors pas de réponse, d'accord, on passe. Donc, page 4. واخا سي حسن. Donc, من بعد donc في la première question A قال calculer le volume V seconde où apparaît la première gouttelette de liquide. يعني بغاو هاد V seconde هادي اللي غتبان ليا فيه اول نقطه دو الليكيد. دونك هاد في جاوبوا معايا بعدا واش مفهوم. ما ندخلك اخويا جروبات. دونك هاد في سكوند قلنا هو لو فوليم où apparaît la première gouttelette de liquide. Donc comment calculer V seconde? Donc هنا V seconde قلنا راه فيها الغاز. يعني on doit appliquer la relation la loi du gaz parfait. On a شنو هو la loi du gaz parfait وان لا بريسيون بعدا قال لك هادشي بعدا هاد لي بوان كاملين عندهم لا بريسيون ديالهم P1 constante. Donc la pression P1 عطاولينا 1300 pascal. Donc la relation de gaz parfait ما بين اش واش غنابليكيوها غنديرو P1 هاد البريسيون P1 ديال هاد البوان فوا الفوليوم ديالها في سكوند كتساوي ليا لو نومبر دو مول فوا ار تي زيرو. هادشي اللي عارفين. دونك ان شحال قلنا ان هي اون مول هي واحد مول. من هادي اش غنجبدو في سكوند. في سكوند هي شحال هي ار تي زيرو divisé sur P1 fois V seconde. Alors, pardon, fois, c'est bon, fois P1. On va dire l'application numérique de V seconde. V seconde, tu sais, oui, R, T0 قلنا على P1. هي 8.32 fois 300 divisé sur la pression P1 هو 1300 pascal. علاش appliqué la relation de gaz parfait? Parce que هاد البوان هادي راه جاتني 100% غاز. يعني هاد لو بوان هادي كنشوف البريسيون ديالها وكنشوف الفوليوم ديالها وكنشوف لا تمبيراتور ديالها وكنابليك على بي في ايكال ان ار تي حتى هاد الغاز سي ان غاز بارفي. باغ كونطخ هاد البوان في 1 تو نا با لو دروا تقول لي ان في 1 فوا بي 1 تساوي ان ار تي 1. امبوسيبل خطا حتى هاد البوان فيها الميلونج. دونك لو بوان اللي فيها 100% غاز هي لي بوان اللي واخا فيها نقطه ليكيد. نقطه ليكيد ما كتبانش قدام 100% غاز قدام هذاك باردون داك الكميه الهائله ديال الغاز. دونك سي بور سو هاد البوان كنقدر نابليكيو على لا لوا دو غاز بارفي اللي هي لا بريسيون ديالها فوا الفوليوم ديالها كتساوي ان ار تي زيرو تو سامبل.
سي بون. حسبوا لي عفاكم كنتسنى فيكم تحسبوا لي بالمتر كيوب. Donc la deuxième question, déterminer l'énergie de travail, mes enjeux, lors de la compression de la vapeur. يعني براو لو ترافاي لقيتها فاش انت كتكومبريميه. دابا انت لا كومبريسيون منين بدات؟ راه نورمالمون راه هما قال لك بداو من في 0 حتى لفي 1، راه هادشي اللي قالوا لك. في 1 هو الفوليم اللي غيكون فيه بارسيالمون ليكيفيي، يعني هما بقاو كيكومبريميو وصلوا غير هنايا، اما وصلوا غير هنا هما ما كملوش هادشي هذا. انا غير شرحت لكم هادكم على هادي. دونك سكيفي ان الكومبريسيون غتبقى ليا من في 0 حتى لفي 1. دونك اوميغا، دونك مناش من ليتا 0 ليتا 1 تتساوي لانتيغرال من في 0 لفي 1 ديال موان بي دي دو في. هذا غنقسم هاد في 0 لفي 1 كيخصني نقسمها من في 0 لفي سكوند، حيتاش في سكوند بوان اسونسيال مهمه، حيتاش هي اللي غتسيباغي ليا ما بين الغاز وما بين الليكيد، ما بين الميلونج باردون. وعاد غنعاود نزيد على في سكوند في 1، يعني غتولي عندك هي موان بي من في 0 لفي سكوند دي دو في ناقص لانتيغرال من في سكوند في 1 بي دو دو في. ما درتش والو. اور من في 0 لفي سكوند، من في 0 لفي سكوند لو غاز ايت ان غاز بارفي، يعني اش غنمشيو نديرو؟ ما بريسيون خصنا نعاودو اون فونكسيون دو لا تمبيراتور. ها ما بريسيون ماشي كونستونت، لا تمبيراتور اللي كونستونت. دونك هي ان ار تي سور في دي دو في ناقص هنا حتى هنا ناقص. لاحظوا معايا ان بي من في سكوند في 1 ها في سكوند ها في 1 لا بريسيون كونستونت هو بي 1. دونك غنخرجو غتولي عندك ناقص بي 1 دي دو في صافي، وتحسب مع راسك. دونك ان ايكال ان مول هي موان ار تي 0 حيتاش لا تمبيراتور كونستونت، و دي في سور في هي الين ديال في سكوند، دونك هنايا على في 0 اللي كتساوي اللي ناقص اش بي 1 في سكوند باردون. هنا في سكوند وهنايا في 1. دونك هي في سكوند ناقص اش هي ناقص في سكوند بلس في 1 حيتاش في 1 ناقص في سكوند. Donc, c'est l'expression de le travail mis en jeu lors de la compression de le gaz. Mais il faut faire attention. On a séparé le travail de 100% gaz à le mélange. Le mélange, on a la pression ma bien V secondes. Au V1, il est constant. Donc, je vais l'intégrale de V secondes V1. Ça veut dire l'application numérique le travail. C'est bon? Donc, d'abord, la question C. Le volume massique de l'eau, etc. La quantité de vapeur d'eau dans l'état P1 V1. D'abord, هما اش قال لك بغاو لا كونتيتي ديال الفابور في l'état P1 V1. يعني هاد البوان هادي اش قلنا على هاد لو بوان؟ اش قلنا عليه؟ فيها الميلونج، فيها الغاز والليكيد، ولكن بغينا نعرف شنو هي الكميه ديال الغاز اللي كاينه، يعني البورسونتاج ديال الغاز اللي كاين. هادي شحال كاين ديال الغاز وشحال كاين ديال الليكيد حنا ما عارفينش. دونك سي بور سولا في لا كيسيون سي بغاو لو تيتر en vapeur. Le titre en vapeur كان مزولي ب XG. XG ديجا ديمونطريت عليكم العلاقه في لي لايف القدام. اش كنمشيو نديرو؟ كنديرو الفوليوم اللي فيه اللي بغينا نحسبو فيه الكونتيتي هو في 1، كنقصو منا في 1 كنقصو منا في سو بريم، هي في بريم هي النقطه اللي غتبان لي اخر نقطه غاز. دونك في 1 في بريم، وغنشدو ديك في سكوند نعاودو نقصو منه في بريم. دونك هذا ناقص هذا على هذا ناقص هذا. هذا هو لو تيتر اون فابور. الا بغيتو لو تيتر اون ليكيد، يعني الكميه ديال الليكيد اللي خصها تكون عندكم كتسمى اكس ال. كدير العكس، كتشد هذا في 1 في 1 ناقص في سكوند جيسبا، وكتقسم عليها في بريم ناقص في سكوند. هذا تيتر اون ليكيد وهذا تيتر اون فابور. دونك حنا هما بغاو يحسبوا لك لو تيتر اون فابور، حنا غنحسبوه غيجينا ساهل. يعني لو تيتر اون فابور يعني البورسونتاج ديال الغاز اللي كاين في الفوليم في 1. يعني هاد الفوليم في 1 سي كومبيان دو لا كونتيتي ديال الغاز اللي غتكون هنايا شحال. دونك الوغ اش كنعرفو؟ شوفوا معايا فين جات في 1 وفين جات في سكوند وفين جات في بريم في الشكل. دونك في 1 في 1 وفي سكوند راه كبر بزاف من في بريم. شو يعني هاد في 1 راه كبر من في بريم. هاي في 1 هنا راه جات كبر من في بريم،
وفي في سكوند حتى هي اكبر من في بريم. يعني اش يولي عندك؟ غتولي عندك اكس جي، دونك في ان اكبر من في بريم، تقريبا هي في ان سور. حيت في بريم ما حاسبيناش، حنا ما عارفيناش، داكشي اش كنيجليجيوها. دونك ماشي كنيجليجيو حيت ما عارفيناش، حيت ديجا هي نيجليجابل دوفون هاد لي جوج هادو. دونك هنايا في ان تقريبا، وفي في سكوند كبار من في بريم، غتولي عندك في سكوند. دونك في ان عطاو هي 3 متر كيوب، وفي سكوند راه قلت لكم حسبوها، حتى واحد ما عطاني لابليكاسيون نيميريك، غتحسبوها وغتلقاو هاد لا فالور هذا، وغتلقاو لو بورسونتاج ديال الغاز. دونك غتلقاو، خاصكم تلقاو بصفر فاصلة شي حاجه، بويسكو في سكوند وي، غتلقاو صفر فاصلة شي حاجه وغتضربوه في 100 باش تلقاو لو بورسونتاج، لو بورسونتاج ديال الغاز اللي كاين في الفوليوم في 1. دونك جيسبر ان الفكره تكون واضحه كونسيرنو هاد لابارتي. الا بغيتو اكس اي ال يعني لو بورسونتاج ديال الليكيد، غديرو ان لا 100 كيساوي واحد، يعني ان اكس ال هادي علاقه حتى هي 1 سور اكس جي موان 1 موان اكس جي. ومن هنا غتحسبوا لو تيتر اون فابور اون ليكيد اللي كاين في هذاك الفوليوم في. واضح؟